قشان مركا ادي كوسو غبغبينا ميل ليراهو ديترويت مغالا ليراهو او كوتال مريكانكا او لاله وحي لاله هاي حدود يعني كندا ايام وحان اوغو تغي يوروب بانكا تغي مؤتمر بانكا قيب غالي حان اوغو تغي جماعه خروج كو بحديو اخونا سعيد يحيى رحمه الله عليه وهو قامل سعيد يحيى وانك احبار ضد الشيء حمى مركزك الهدايه داعي الى الله يا اسغا ايو كوخ حمر كتكتي باي سو او هاي دهن ان نسو بوقتو وحان سمينا اجتماع لا شن بوقو الصومالي وقبل لك الكيم بل ان نغلا سو قيب غشو اني انا وحان سو قاتاي في زني مريكلكا في زكرا او كندا نوامتا كندا مركا دت او قرابدي او ولالاهي يو دت بدن با دغن مركا ان ان بل سو جوغان ربا ماشي بان نمت ديترويت اجتماعي با كدحي سدحتي بريبا لجوغي مركي لكلا تجلا يو في زدي اي مريكا كوي مادين مالين با كدم وي دماتي وا ان اي بري ما حساب با اي نقضان مركا سان وها كو يري كلي هي هي وسي دينينا كندا وانا رعدا وان ان ان جولته ودا قادنا ودك كان ولا هنا شو ودا بوقنا ومال هي مخايده هي مال هي سي اوغو تغنو واي هي بيدها ديار بانا نيمك مركا سي جوغي ديترويت دكانا لوكال كا ودان كا اها ايان وحي دهن ارنتاسي ارن سورتو بيش ما اها نيمك باسبورودو باسبور سومالي باسبور سومالينا إن كندا أي فيزا كلفته ومستحيل وأرنا ندعي كرين مركا وحبنا وقتي كان وذاتك حتى دالين إذن هاس دالين إذن كنا يستنتجر كي إذن كان لعنا سكسي سعودة نيويورك يمانا يكدو في أنا الجيم شيخ أنا بريتو أنا غاسيل وينين وحباس كل منا وحيد هن تاس بح معقولة ما مسورتو سعيد يحيى رحمة الله عليه وحويري أنا في زده كوان كندا كما ربنا إلهي ما كربنا عوان إلهي ويديسنينا والله ساشوري عوان أرجي إلهي وقرنينا بريتو مركز سفارة واتلينا يا قنصل شمال كنتا إلهي ما ويديسنينا هاتون نسي وكا دي كالانا واسكن وقرنين وان صلى سيدي بعد عدي وحنا هدو وشا كينا إذا كاسا ديوا في الآخرة هو الآن في الآخرة لكن وحوينا إلهي ناتو سمالتي سبحي وركي اي هبينك ولا تكدي لها لبري وحل اللي يصير ما غان ولا كوا ولا هي مش كبري سبحي وهو حي اذن سفارتي بعد سيدي الله بكري ولد هنا ويسي ويتو سين قصول قصول ماشي كو يالو نيم بي وترين دوقا ما سيده مره دابا نو شيغا مره سو نو نيك دوقا هاي ماشي كو تبين خوي حتى صوتين كان دم حق صوتين اي دعوي دينتي لها في دينني دينتي نافي وانا من الدين هي سنه سوبو بس ما شاء بركا سعيدنا في انجليز كوي غني سري بو دعوه كفر ايوا سري دفر كيسي اي دعوه كفر نكي هذا الكي بولا يا حال بدل كل هذا حول دنا يا رفر بدل ما حبست كو جرت حبسي كو جرت دك ان الله سو هذا لو نيت الى هذا دين ادي نفسر في ان ارمي سيو كا بركا في هذا الكم هذا الاثو في عوين انا بدوق بان نقضوا حدا ما لك شو نقض ما قرنيو لكن هو هذا الكان وانا اكسيد ودان ودان كي انه تو اد بانو جعلها و هو انت باسبور رد انت قادي ايو فيريا برك باسبور كا لوغما دوفن فيزا امريكا لوغما دوفن وراق بالسي وراق اي فيزا كو قرنت يعني امريكا كما اعتراف سنه باسبور كصوماليا وراق بنانك اي غوتا لا وراق دي فيريا و هو فيزا امريكا كان وين كدعدي باسبور كان لنا في زين يكون دفتو قانون كإن وأقلا لكن هذا الكلام وانا سينا ودن كي قلت تكتان واجعلها إسهقي ما ورر قلي ساتسيني ساتسيني وزر قلي لكي ورر شو يلو قرر لنا هل وحا الله وحا سبي قرر إذا تكتان ورر يا مركي الدنب وهو قلي وصول نقضي هو يعني وحو كويلي كلمة دي في انجليس كاهيد سيدي ويلي بعد يكون شيء غير دخلت هنا مشاكل في قصة حين حكوين believe or don't believe I'm going to give you
صح بسم الله صح مدى برنامزيشن صح مدى شوية ها believe or not believe you believe I going to give you ما فهمتين شو هذي فسرة ما بتغني نفسك شو ما وكأنه يقول لي وحنكون قصبنا هذا الشيء لح لح بلوده وقفتي وفيزياء وباس بورده وقفتي أيوه باس بورده وتو فيزياء سنة نقص ونقدين بابورتين ونقد يا رسنتاي نبغى كي وار ما يسمى نبغى كوال ما له دعوة ما نيح كرتا بلنا توسع وما كذا وباس بورش وفيزياء كتال ها سعيد في حلو حلو أنا ما أدري شيء قنو إلا هو يدي سنة إلا هو يدي سنة يا نسي إلا هذا سي جل جلاله سيدي بقى إله النوبوس هالي كندا نوتني وحبذنا خيره فربذن أيانه هالك أنه كهلي لله الحمد والمن مرك هالك ورك سبحان كهلي يعني سيد إله يلو بريو أو حلوق قاطه وأنا برام الله لا يعجزه شيء مخلوقا مسكين كأه المدين أود ليه إلهي بأمري يد ناصيته بيد الله وحبكم مدي ذكره وحبكم مسين كره وحبكم وحل كل شيء بيد الله عز وجل. الله يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضى وجزاكم الله خيرا وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضى بارك الله فيكم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم اهدنا واهدي بنا وأصلحنا وأصلح بنا وفقنا وفق بنا واشرح صدورنا نور قلوبنا فرج كروبنا واستر عيوبنا اختم بالصالحات أعمالنا اللهم إنا نسألك أن تحفظ هؤلاء الإخوة خاصة الشباب يا رب العالمين اللهم احفظهم يا رب العالمين والشيبان كذلك اللهم احفظهم جميعا ويسر لهم امورهم وفرج كروبهم واستر عيوبهم واختم بالصالحات اعمالهم اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين وصلى الله على النبي جزاكم الله خيرا